حبيبتي، بس بس يا حبيبتي. نسوي الصحن كله. هي كتير سلسة وسهلة على فكرة. حتى مرة سويتها على ايدي كاملة كاملة كاملة، بدها شغل شوي، طلعت كتير طيبة. بس هيك يعني اسهل، يعني جيبوها جاهزة انتو بس بتحشوها بالبيت. بس مثلا اذا ما عندكم حدا يجيب الاغراض او ما طلعتوا مثلا تجيبوا الاغراض، بتكون تسوى بالبيت، فهي بتصير بالبيت ومو كتير صعبة على فكرة، سهلة. بس نحن هدول جبناهم من محل كتير معروف يعني على كيفكم، فمشان هيك يعني كمان مأمن ناكل كيف ما كان وين ما كان. المحل هذا معروف وبشهي يعني، حتى شغله معروف. بس كان بدها رشة فستق بس.